عليكم حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو اليوم، فيديو جديد من فيديوهات شهيوات وتدابير اون بدرو. كما كتشوفوا اليوم جيتكم فيديو من غير العاده. كما كتشوفوا اليوم جيت لكم بادويه طبيعيه. هذه الادويه البنات جبتها لكم طبيعيه وفعاله ومجربه. شوفوا البنات، كاين فيهم ادويه للكحه للصغار وللكبار. راح نبدا لكم باول خلطه اللي هي عندنا هنايا الرب. كما كتشوفوا الرب دبس التمر ولا واش يقولوا له. كما كتشوفوا ها هو الرب. دربوه مع بيضه البنات، من الاحسن تكون بيضه تاع البلاد، هذيك اللي تجي بيضه مش هذه تاع الحانوت، البيضه تاع العرب تاع البلاد نورمال. دربوهم مليح مليح، حبه بيض مع الرب، خلطوهم مليح بالفوي ولا بالشرفيطه حتى تحصلوا على كيما يقولوا يولي لنا شغل كريمي هكاك. ونعطوه للدراري الصغار، مغرف صغيره للكحه راح تنفعهم ان شاء الله ضربه بضربه. مع تشوفي ولدك حبست له الكحه تقدري تحبسي له الوصفه هذه. وتاني وصفه البنات الوصفه الاولى حتى الكبار ينجموا يديروها مش غير الصغار. وهذه الوصفه الزوجه البنات كما كتشوفوا عندنا هنايا السكر قندلي. السكر قندلي كما كتشوفوا هذا هو السكر قندلي. نرحوه ندقوه ولا ترحوه مليح مليح وخلطوه مع الدهان، شويه دهان تاع العرب، دهان الاصلي تاع العرب. نخلطوه ونديروه البيبي الصغير اللي يكون مزيود نوفوني، راه ما يعرفش ياكل وحده. ديروا له شويه برك في صبعك هكا شويه، وديري له في اللاهه تاعو في فوق لسانه هكاك من الفوق وباش يلحسها ان شاء الله باش تروح له الكحه. راه دواء فعال ومجرب وينفع باذن الله. كما كتشوفوا البنات هذا عندنا لبان الذكر. لبان الذكر تطبخوه مليح، وكي تطبخ ديروا له مغرف صغيره تاع العسل ونعطوها للبيبي ولا طفل صغير هكاك. هذا ثاني، هذه وصفه الثالثه البنات للكحه. وعندنا الوصفه الرابعه وهي الزبده. كما كتشوفوا الزبده نورمال هذه تاع الصوت. نديروا مغرف صغيره البنات في البيبرو تاعو يكون سخون مليح. نديروا مغرف صغيره ونخلطوا مليح الحليب هذاك ونعطوا له يشرب. واذا كان واحد كبير ولا طفل كبير ديروا له كاس حليب يكون سخون هو تاني، ديروا له مغرف ونعطوا له يشرب وان شاء الله بالشفاء عليه. البنات كما كتشوفوا هذا عندنا هنايا قشور الرمان نبسوهم كما كتشوفوا ولا شروهم من راهم يتباعوا عند العشاب يابسين. وهنايا عندنا الحبق كما كتشوفوا، هذا الحبق يابس. هاد زوج مكونات البنات نخلطوهم مع بعضهم نديروهم يطبخوا مليح، نصفوهم ونعطوهم يشربهم. هذا اللي يكون عنده الكراجم البنات، اللوزتين، التهاب اللوزتين، حاشاكم اللي تكون عنده النخمه راها قاع تنحلكم هذيك النخمه اللي تكون كاينه في البنات. كي هذه مش يشربوها عفوا، هذه يغرغروا بها كما يقولوا، ديروها في فمكم وقعدوا ديروا هذيك الغرغره هكا باش تروح لهم باش توشي هذوك اللوزتين اللي يكونوا منفخين. ورايح ان شاء الله باذن الله رايح يشفى مولاها ويبرى. وجربوا كامل هاد الوصفات اللي نعطيهم لكم البنات، راهم مجربين 100% ومضمونين قدام ربي سبحانه. كما كتشوفوا عندنا هنايا راكم تشوفوا البنات هذه وصفه واحده اخرى. راكم تشوفوا هذه الورد يكون مجفف يابس. الورد هذا البنات نديروا له الماء سخون ولا اطبخوه ونعطوه للبيبي اللي تكون عنده امساك يكون كرشو ما تمشيش. نعطوا له هذا الورد هذا نديروها له تيزانه ونعطوا له شويه في البيبرو هكاك راح تسرح له الكرش تاعو ان شاء الله.
البنات هادو وصفتين عندنا هنايا تاع التجبيره، اللي يكون مكسور، اللي يكون عفوا اللي يكون طاح وتنفخت له رجلو ولا تنفخت له جبهته. راكو شفتوا الدراري صغار ديما يكونوا يلعبوا ويجيهم هذاك الانتفاخ يتنفخ لهم جبهتهم، ولا المهم باش ما تقعدش تسطر عليهم ويروح هذاك الانتفاخ. كما كتشوفوا هنا هذا الطين الاخضر، ممكن تشوفوا الصلصال هذا اللي كنا نقراو به بكري ونمسحوا به اللوحه تاعنا في الجامع. هذا البنات نديروا له الماء السخون حتى يذوب. مع يذوب قلت لكم البنات نديروه في الماء السخون، مع يطلق لنا مليح يولي لنا هكا كي الشغل بوماد. نديروا له العرعار، عفوا البنات راه مش متوفر عندي العرعار هنا، راني صورت لكم. العرعار يكون مرحي، نخلطوه معاه مليح يجينا قلت لكم كي شغل كريمه، نحطوها فوق البلاصه اللي فيها انتفاخ ولا الضربه هذيك حراره الضربه باش تجبدها. بعد ما نديروا هذه العمليه هذه ونكملوا منها ونحوها، نديروا هنايا البنات كما كتشوفوا. هذا عندنا هنايا تمر يكون قديم، تمر قديم كما كتشوفوا راه عنده فايته تكون بالك عام. المهم يكون تمر قديم. نحوا له هاد النواة وكاع ونمرسوه مليح ونديروا له دهان العرب البنات، الدهان الاصلي ندهنوه مليح ونديروه فوق هذيك البلاصه اللي قلت لكم تكون منفخه ولا يكون فيها دامغ فيها الدم مضروبه. هذا راح يجبد لكم كاع هذاك الدم من حاشاكم اللي يكون موسخ وكاع. البنات هاد الوصفه كيما قلت لكم اللي تنفع لي كلشي تكون يابسه، حتى الكبار البنات مش غير الصغار. نتمنى انه افدتكم ولو بالقليل، وان شاء الله راح نجيب لكم الجديد تاع الوصفات الطبيعيه. وجربوهم البنات واعطوني رايكم في التعليقات، ما تبخلونيش بتعليقاتكم. واذا عجبكم الفيديو حبوباتي ديروا لي لايك وشاركوا الفيديو مع صديقاتكم، والى الملتقى ان شاء الله.